هذه رسالة للكويتيين نفسهم، لا تمتحنون صبر العراقيين. اليوم يحكمهم خائن، اليوم يحكمهم فاسد، اليوم مرتشي، اليوم واحد يبيع. ابدا، يوميا ننزع واحد. لا تختبرون صبر العراقيين، والله والله على شفا حفرة انتو ويانا. لا تتجاوزون على ارض العراق، والله ترجعون محافظة عراقية. يعني على غرة، على غرة. العراقيين اقروا تاريخهم، اقروا تاريخ العراقيين. لا تستغلون مرض العراق وتعتدون عليه بين ليلة وضحاها. ما تدرون الامر شي يصير، ما تاخذون انتوا لا تسووها، تصير وياكم الراده كلها فاتة كلها. والله الكريم ترجعون محافظة بيوم واحد. في امان الله.